On a été coupé. Donc, comme le troisième volet de la vidéo, enquête exclusive. Enquête exclusive, les chefs dimanche, le reportage d'Al Salah, qui a fait une très très grande polémique. C'était prévisible déjà. En gros, qui tu fais le reportage, tu fais qu'il y a une campagne médiatique qui vise l'Algérie, le gouvernement, tout bon, ça marche. Malgré que, on a le reportage un peu plus d'une année. Un petit peu plus d'une année. Donc, ils ont dû le garder sous le coude. Quand nous avons l'occasion propice, le 1er novembre, où tu as l'istifta de Dostor Jadid, juste dans la suite, dans la foulée, يستناو l'occasion باش يضربوا المصداقيه تاع هذا التصويت والبريزيدون تبون والجزائر en général parce que تقسنا كاع malgré que les sujets abordés existent bien بصح les sujets sont algéro-algériens et concernent les Algériens ça marche donc ما تجيش دير لي انا reportage تجي دير لي reportage انايا اللي يهضر على المشاكل الاجتماعيه والمشاكل الداخليه تاع الجزائر تقدر تهضر كصحافه عالميه survoler le sujet qui maintenant في الجزائر كيف ولا تشفاو كي كانوا les gilets jaunes la télévision algérienne elle a abordé le saccage gilets jaunes les manifestations les blocages اللي كانوا صارين في فرنسا مثلا mais rapidement donc dans la foulée des youtubeurs algériens bzaf d'accord de tous bords كاين اللي كانوا مأيدين وفرحوا قال لك ها شح فيكم وراو العيب تاعكم de l'autre côté اللي كانوا يعني يصفقوا pour oui ou non وقال لك شوفوا فرنسا نو فيزي تو انا واحد السؤال بسيط نطرحه لنفسي من بين المبادئ الجزائريه تاع الجزائر ملي تاسست يعني دوبي لا كرياسيون تاع الجزائر المستقله جو بريسيز لالجيري انديبوندونت وشنو من بين المبادئ تاعنا لا ريسيبروسيتي انا واحد الحاجه هاد الناس لما يديروا لي فيديو ويقول لك اونكيت اكسكلوزيف وتسفينا وفرنسا نو فيزو منا حبيت ان نعرف واحد الشيء عندنا 3 ملايين ولا 4 ملايين جزائري في فرنسا داكور عندهم من بينهم واحد 2 ملايين عندهم لا دوبل ناسيوناليتي وعلاش اون رون با لاباري وعلاش ما نديروا لهمش المثل بالمثل لا ريسيبروسيتي كي برينسيپ fondateur de l'Algérie. ابعث جزائريين بكاميرات ويفيلميو سونز اوتوريزاسيون باسكو باش يكون في علمكم تجي لباريس تبدا تسيركولي دو ماتيريال بروفيسيونيل اون بيرش وتبدا تفيلمي برا يجيو عندك يرفدوك تا دوتوريزاسيون ما يعرفوش بريسيزيمون واش راك حدير وشنو هو لو سوجي تاعك واشياء من هذا القبيل تروح اون غارد افو يسيزيو لك الماتيريال دي فوا كاع تو بو باسي او تريبونال هذه في كاع العالم لازم لك اون اوتوريزاسيون دو فيلمي ما تفيلميش برك و اون بلوس في باري تو باي دي تاكس باش تفيلمي عندهم اون ايماج دو مارك تاع باريس العالميه تجي تفيلمي في باري او طونك بروفيسيونيل وما عندكش اوتوريزاسيون تخلصها غاليه ولازم لك دي تاكس بور فيلمي ايماجيني وتخلص دراهم باش يعطوك لوتوريزاسيون دو فيلم يقولوا لك ها هو لوندروا كو تو بو كوفرير فيلمي سور توت لي كولتور هذه النقطه لازم الناس تفهم حنايا في الجزائر عندنا الجزائريه عندنا صحفيين جزائريين عندهم دي فيزا يطلعوا يهبطوا لاوروبا وعلاش ما ديرولهمش لا ميم شوز اوليو تسبوا والتنديد ليترنيل كيما يقول لكم غير نقعدوا في لا ريكلاماسيون ايترنيل حنايا وي فرنسا دير لا ميم شوز روح فيلمي هنا الدعاره روح فيلمي لا ديبونداد اللي صاريه في سيغتان زوندغوا روح فيلمي الهجره السريه روح فيلمي le vol à la tire في les grandes villes روح فيلمي l'insécurité في les grandes villes دير reportage وفيلمي discrètement les gilets jaunes اهضر معاهم روح فيلمي البروبليم دو شوماج روح فيلمي في لا ام بي تشوف بلي كاين شوماج دو ماس كاين ان بورسونتاج مونسترويو في فرنسا وين اللي فيه كيما يقول لكم لي شومور روح فيلمي كيما لي زون دو نون دروا كاين مناطق في فرنسا مناطق واحياء في فرنسا حاشاكم وحاشا قدركم بالك ما عندناش حنا دي زيمابل بوري اوطون اكزيستيو في فرنسا الناس كاين ناس يعرفوا
certaines villes ou certains endroits où il y a un français بالضبط. دونك وعلاش انا واحد النقطه اللي ما فهمتهاش. احكم انت كيف دي كاميرا ما تجيبش اوتوريزاسيون، روح اعطي كالكو الجيريان احرار دي بوتيت كاميرا ديسكريت ويروحوا يهضروا مع الناس ويفيلميو، تشوف واش صاري في البوا بولون، تشوف واش صاري الفولا لا تير السرقه، تشوف لي فوندور على سوفيت، تروح غير باريهم غير هما. تشوف بلي عندهم الفوندور على سوفيت، عندهم دي فرونسي ديزيسبيري اللي الحلم تاعهم يخرجوا للخارج ويسانستال ايور باسكو قال لك ما لقيناش بلاصه هنايا. دير لهم روبورتاج تولي الهجره تاع الادمغه تاعهم كيف اللي ما بقاوش بلاصتهم واللي ما يعني نون با ايتي سوتنو بالحكومه الفرنسيه حتى ولا لاجئين في امريكا ولا لاجئين في سويسرا وبلدان اخرى. سيتادير المثل بالمثل. وري لا فيولونس بوليسيير بلي البوليسيه واش داروا فيلمي، دير ان روبورتاج صحيح كي تجي واحد 45 مينوت 50 مينوت وين تطرطق لهم كلش وتبين كلش والعيوب تاعهم، وحط قسامو في انترنت، حطوه في يوتيوب، حطوه في فيسبوك، وميم جو سوي بيرسوادي كو بعض الصحافات كيما الصحافه التركيه ولا لاشيتخا ويجوزوا ويديفيزيوها غون ديشين. وعلاه ما نديروا لهمش المثل بالمثل، وعلاه نقعدوا غير نريكلاميو، الوغ على بالنا بلي لا لين اديتوريال تاع بعض لي برودكتور وبعض لي شين خدمتهم للصهاينه وهذوك الناس، على بالنا بلي ما يقراصيولكش لا موindre اوكازيون بور te détruire il le fera médiatiquement. انت دير له لا ميم شوز المثل بالمثل. كي توقع استغفر الله يا ربي يحكم الوزير المختص في فرنسا يعيط الوزير الجزائري والمصالح الفرنسيه تعيط المصالح الجزائريه تقول لها كيفاش جيتو فيلميتو ديسكريتمون و سون اوتوريزاسيون و سو ني با نورمال اون فوز اونليف لاكريديتاسيون، بدا يدير لك لا ميم شوز. انت قول له لا ميم شوز هاي ام 6 عندك المثل بالمثل. كون تو لا ميم شوز اون باراليل كيما يقول لكم دو شوز بوزيتيف سا نول. هذا ما كان تجي ترمي لي الزبل عند داري، نحكم الزبل تاعي نرمي عند دارك. كون تو فيان ريكلامي نقول لك هاو الزبل تاعك شت لي فيلمي، هاو الزبل تاعك. داكور عندكم لا بروف، عندنا احنا الجزائر الحكومه الجزائريه لا بروف اللي جاو فيلماو سونز اوتوريزاسيون. هذا الشيء ممنوع في القانون الجزائري وفي القانون الدولي. جو تو مي او ديفي اللي مو دي لو كونترير، احكم كاميرا وروح فيلمي في باري كاميرا بيرش، روحوا زوج ثلاثه عباد هكا تفيلمي وديروا روبورتاج وتشوف واش يجوا عندك. لا بوليس يجوا عندك مسيو بونجور votre autorisation s'il vous plaît, vous êtes journaliste, vous êtes accrédité, non ما عندكش رفد الماتيريال كوميساريا البحث، ودا يلقاوك بلي ما عندكش اوتوريزاسيون والسوجي كو تو تريت à l'intérieur توش لا سيكوريتي تاع البلاد تخلصها غاليه تجوز في التريبيونال. سا مارش خاوتي. دونك انايا بور موا لازم الحكومه الجزائريه elle fait la même chose. Elle fait la même chose وتبت عندنا دي شين بريفي ودي شين ناسيونال اللي عندهم كيما يقول لكم اللي عندهم اون كريديبيليتي اون فيزيبيليتي فيزافي دي سيتويان الجيريان و دو موند عرب. ديروا ان تسونامي، ديروا ان روبورتاج صحيح وين طردقوا فيه فرنسا وحطوا قسامو في انترنت، وزوري 20 30 مليون فيو. وزانكيتي با كو يلحق الخبر فرنسا. نهار اللي عيطوا يتبعوا يقولوا له سي كوا سو هذه المسرحيه هذه، بيقول لهم سي كوا المسرحيه تاع اونكيت اكسكلوزيف. النقطه للنهايه المثل بالمثل. المثل بالمثل، وري لي عيبين وري لك عيبك. تاتاكيني بلي عندي الهجره السريه والفونتا لا سوفيت ولا مال فاسون في الباتيمون، نوري لك بلي كاين لا مال فاسون في الباتيمون في فرنسا، ونوري لك بلي كاين كيما يقول لكم دعاره تري غروند ايشيل، تري غروند ايشيل. تروحوا لهذيك بواط بولون تنخلعوا انسى رجال اللي طرافلهم تشربكه جينيرال. تشوفوا باللي واش كاين عندنا حنا واش صاري عندنا سو ني ريان دو تو اكوتي دو واش صاري عندهم. داكور وري باللي كاين لا فونتا لا سوفيت، كاين دي زون دو نون دروا، كاين الشوماج، كاين لا فيولونس بوليسيير. تو في لا ميم شوز. داكور دونك اللي راهو داكور معايا في هذه النقطه تو سامبلومون انا شخصيا ان دو مي برانسيب هذا هو تتعدى عليا كيلكو سوا لا ديفونس اي بروبورسيونيل ا لاتاك. تجيني بيديك نجيك بيدي، ترفد حاجه نرفد حاجه، ترفد موس نرفد موس. والنقطه النهايه ولا عديد قياس كيما يقول لكم سيسون دو بوليميكي دو بارلي دون لو فون. سا مارش خاوتي. دونك هذه النقطه هذه تري امبورطونت.
النقطة الرابعة صافي لونطون ما درتكمش دي فيديو طوال. النقطة الرابعة هي الدستور والاستفتاء تاع الدستور تاع أول نوفمبر. لو بروجي اللي داروا تلفون. على بالكم الناس كيف راهم يبوليميكيو، الناس على بالكم سي انكرويابل. عندنا بعض دي شان يوتيوب راني نشوف فيهم الدستور لازم الفوت تو. ايفيكتيفمون انا شخصيا قلت لكم ودرت لكم فيديوهات قلت لكم جو سوي بور هذا الدستور الجديد. وعلاه على نقطتين ماشي على النقاط الاخرى. دوك نفهمكم وعلاه. L'autorisation à notre armée d'intervenir à l'étranger pour sécuriser nos intérêts, surveiller nos intérêts et protéger nos intérêts. Ça marche. واحد الوقت كاين حوادث صراو نعاود هضرت لكم وقصرت لكم عليهم. قلت لكم تيغنتورين كي كانوا دو لوت كوتي من جهه ليبيا يوجدوا الاستخبارات الجزائريه سمعت وعرفت بلي كاين حاجه كي سو بريبار من ليبيا بصح ما كانتش قادره تروح ترافيرسو التيريتوار ليبيان باسكو ممنوع ديباس شبر من لا فرونتيير ممنوع سا مارش خاوتي دوك نستناو فيهم في الشرق جاونا من الغرب سا مارش. كاين دي فوا مهربين كي سون ليي للارهاب التهريب والارهاب في السود الجزائري معروف باللي سون ليي. المهربين والارهاب كانوا يهربوا لا جوندارموري موراهم بيتو يجوزوا الحدود تاع المال يجوزوا الحدود تاع البلدان اللي ميتخوف ما نقدروش نتبعوهم واشياء من هذا القبيل. واش صرا في القنصليه الجزائريه في المالي ولا تشفاو الحادثه هذيك الناس اللي ماتت تيتو نورمالمون لو كان جات عندنا لوتوريزاسيون عندنا باز ديليكوبتر وفورس سباسيال في تاع من راس من تبعت هليكوبتر ودخل المالي عجبهم الحل ما عجبهم سي كيف يزيتي با كابابل داسيوري نوت سيكوريتي في القنصليه نروحوا نديروا الخدمه. النقطه النهايه quitte à ce que rupture diplomatique derrière. Tu protèges tes diplomates. Donc je suis pour la sécurisation et la sécurité et comme حفظ أمان nos biens à l'étranger. عندنا des prospections pétrolières في الخارج في ليبيا، عندنا في الحدود في البلدان dans des pays limitrophes، عندنا des zones وعندنا des choses مع la Mauritanie de l'autre côté. On sécurise هاد les emplacements اللي فيهم انتري استراتيجيك الجزائر. Ça marche. أنا هذا هي النقطة اللي qui m'a poussé à être pour الدستور. والنقطة الثانية عاودوا ولاو اون مارش اريير على الدستور تاع 2016 اللي كانت من قبل باللي الناس تاع الجالية الجزائرية من حقهم تقليد مناصب. هادو هما النقطتين. سيتو. هادو هما لي دو نوفيل شوز. ما كاش حاجة جديدة في الدستور وعلاه راكم تبوليميكيو. بوركوا فو بوليميكي؟ وعلاه راكم تبوليميكيو؟ الباقي كاع في الدستور الاسلام دين الدوله هذه من زمان. اللغه العربيه يعني اللغه رسميه وتطوير اللغه العربيه من زمان. اللغه الامازيغيه لغه رسميه وتطوير اللغه الامازيغيه من زمان. لا كرياسيون دو كوميسيون بور لو ديفلوبمون لا لونغ امازيغ هذه من زمان من 2016 والدستور اللي قبله تكزيستي. وعلاكم تبوليميكيو؟ اسكو سا شونجي؟ يعني جوست لانتيتولي تاع كيما يقول لكم هاد البنود اللي تبدلت. حاج موسى الحاج لون تورني دو نوت مانيير. هذا ما كان. اللغه الامازيغيه واللغه العربيه والاسلام دين الدوله مكتوبه في الدستور الجزائري دوبي دي ديسيني من الدساتير القديمه. سوف اللغه الامازيغيه اللي زادت في التسعينات وسورتو في لي زاني 2000. هذا ما كان. لي دو شوز كي شونج عاودوا ولاو اون مارش اريير تبون ولاو مارش اريير على لا ديسيزيون اللي دارها بوتفليقه باللي الناس تاع الجاليه تاعنا نون با الدروا كيما يقول لك لي بيناسيونو شي من القبيل نون با لو دروا دو بروند دي بوست كلي ولاو مارش اريير بور لي الجيريان جو بريزي سمحوا لي ماشي لي بيناسيونو. دونك كانوا ما يقبلوكش تو ريزيد با اون الجيري ما يقبلكش ما تقدرش تكون لي فونكسيونير ولا تشد لي فوت فونكسيون. دونك تو as الدروا والجيش تاعنا يتدخل في الخارج بور نوز انتيري. هذا ما كان. وعلاه راكم تبوليميكيو على اللغه الامازيغيه واش هادو الوغ كو سا نو شونجرا ريان دو تو. الدستور البنود الاخرين تاع التعليم تاع منا حاج موسى الحاج سيتادير كاين اشياء تمنتوناو كي سورت دو دستور تاع 2016 واشياء كي سون مانتوني خرجوا من الدستور تاع 96. النقطه النهايه هذا ما كان. سي تو دونك كيما انايا جو سوي داكور للبلدين هادو تاع الجاليه والبند تاع الجيش جو فوتري بور. اللي ماهوش قابل ما تبوليميكيش يقول لك مانيش قابلين باسكو اللغه الامازيغيه لغه رسميه. ما كانت لغه رسميه صافي 20 وهي لغه رسميه. الدستور تاع 96 والدستور تاع 2016
والدستور هذا اللي نفوتيو عليه اللغه الامازيغيه تي دون ريكونو. اللغه العربيه الاسلام دين الدوله، اللغه العربيه اللغه الامازيغيه موراها. تحب تهضرها هضرها الله يسهلك، تحب تقراها هضرها. ما كاش بونت ولا اون كلوز كي توبليج ا لوتيليزي. قال لك لغه رسميه، عندنا زوج لغتين رسميتين. اهضر اللغه العربيه هي لا لونغ ادمينستراتيف اون سوبليمون، باسكو اللغه الامازيغيه ما تقدرش ترجعها ادمينستراتيف باسكو الامازيغيين بنفسهم ما يعرفوش يكتبوها. سي با بوسيبل، رانا بعاد. ولا داروا كوميسيون تاع تطوير اللغه الامازيغيه دون الفوتور باش يخدموها. بالك دون 20 30 تلقى دي دوكيومون اون باراليل مكتوبين بالامازيغيه، بصح غيان نوبليش في الدستور تقراها بالسيف ولا تعلمها بالسيف ولا تستعملها في المؤسسات التربويه. سا مارش خالتي. دونك سي سون لي بوليميك ستيريل. باسون ا لاكت. اللي حب يفوتي الله يسهل عليه، اللي ما حبش يفوتي الله يسهل عليه. سادير اللي فوتا ما نسبوش واللي ما يفوتيش ما نسبوش. سادير نطلب انايا دو بارتي دوتر فيس فيرسا، الناس ما تتسبش اي سو ريسبكت. انا قلت لكم وعلاه نحن نفوتي على هذا الدستور، اللي ما يحبش يفوتي موش معايا الله يسهل عليا، با بروبليم دون لو ريسبي mutuel. Ça marche. ما تنساوش enquête exclusive. J'espère que les télévisions algériennes feront des reportages similaires pour الطرطيق يكسروا ويخفسدوا السمعه والوجهه ولا فاساد تاع فرنسا بالخارج، كيما يديروا لنا هما، كيما داروا لنا بور الجيري مون امور، كيما داروا لنا بور لو روبورتاج تاع انكيت اكسكلوزيف. اعطي قسمهم تجيك بروبليم سوسيو تتخلطوا منا، لا جيستيون تاعهم كاتاستروفيك تاع الكوفيد، قاعد تطرطق لهم كلش. ماشي مختار مديوني قاعد في التلفزيون يهضر، دير روبورتاج ديبلاسي بعد دي كاميرا discrète sans autorisation, tu lui rends l'appareil. Ça marche, Khanti. Je vous dis à très bientôt. Wassalamu alaikum wa tahalla fi rwahkum.